السلام عليكم. شلونكم جميعا؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم راح نعمل معاكم ملفوف اللهانة والسلق، ان شاء الله تعجبكم الطريقة. هون عندنا راسين من اللهانة، هون واحد سلقته لاختصار الوقت. هون بعد ما خلصنا سلقنا الملفوف اللهانة والسلق، سلقناهم قطعناه بهالشكل، بالشكل هذا قطعناه كله. هاي الكمية طلعت معانا. هون راح نبلش بالحشوة. هون اول شي معانا الرز، هون انا حبة قصير الرز. هون غسلناه، نقعناه وغسلناه وردينا صفيناه، كيلو وربع. راح نحط عليه التوابل. هون اول شي معانا التوابل: معلقة كبيرة من الملح، معلقة كمون، معلقة نعناع، معلقة من الفلفل الاسود، معلقة كبار. بعد هون عندنا اللحمة، 400 جرام من اللحمة او حسب ما تحبون. هون عندنا كمية من القلية، معلقة كبيرة من الثوم، معلقتين كبار من دبس البندورة، كوب شاي من الزيت. هاي كل المكونات اللي تلزمنا. هون راح نخلطها كلها مع بعض. هون راح نخلطها كلها مع الرز بالشكل. هون راح نبلش نلف باللهانة. هون نحط كمية من الرز على طولها، يعني كثروا بيها عادي لأن الرز نقعان معانا بالشكل هذا. هون راح نلف كل الكمية وبعدها نرجع لكم. هون بعد ما خلصنا لف كل الكمية، هاي الكمية طلعت معانا. هون راح نطبقها بالطنجرة. هون بالطنجرة حطينا بيها عضود السلق واللهانة عشان تحميها لأني ما بعظام. هون راح نبلش نحط كمية من الثوم، بالشكل هذا حسب ما تحبون انتو. هون راح نبلش نحط اللهانة بالطنجرة بالشكل. هون بعد ما ثقلنا المحشي راح نحط عليه هون المي هون نحط لها معلقة ومعلقة شوي من الملح، ونحط دبس البندورة
معلقتين، هاي 3 معالق، 4 معالق، نحركهم مع بعض. وبعدها راح نصبهم فوق الماء. هون راح نبلش نصب مرقة فوق اللهانة بالشكل هذا. هون بعد ما حطينا المرقة راح نشيله نحطه على الغاز لبين ما يستوي، بعدها نرجع لكم مرحلة التقديم.